Commentaire خوتي، سوا غزاله ناجحه. غنضيفوا لها كاس ديال، 4 كاس ديال الحليب، 4 كاس ديال الزبده، 4 البيضات، 2 خمارات ديال baking powder، ال vanille، sachet د ال vanille. هانتوما خوتي عدد الوصفة غزاله ناجحه، جربوها وكتبوا لي في ال commentaire. مازال ان شاء الله الجديد. البيض تيرجع هكا بيض، عاد نضيفوا له الزبده، الحليب. اختي كانت كتصورني، راها 4 كاس د الحليب درنا و4 كاس ديال الزبده، 2 كيسان ديال الدقيق، sachet ديال baking powder، ال vanille sachet. راني درت 2 sachets ديال baking powder، ما قبطاتش. هنا عندي الكريمه، نديرو الكريمه، نضيفو لها نص لتر د الحليب، sachet د ال vanille. غادي نديرو فوق البوطه يسخن. انا ندير 3 ديال المعالق ديال السكر، 3 المعالق ديال ال crème pâtissière. الحليب راه سخن وغادي نضيفو على هاد الكريمه. هانتوما كيما الكريمة ديالنا واجده، درت عليها معلقه ديال الزبده. هي الكيك ديالنا هو خرجناه من الفران، الكريمة ديالنا راها قبطات، ودابا كنطلقها كنخدمها. هنا درت شوية ديال ال vanille، غادي درت لها ال vanille مع الحليب وغادي نسقيها هكا على هاد الطريقة هكا. كاين هكاك الجو بارد. في دابا.